مغرفة فلفل زينة، والملح حسب الذوق، ومغرفة تبلو كروية. أنا باش نعمل كمونية بالكبدة بركة، أما هي ينجم يجي معاها القلب وينجم يجي معاها اللحم هكاك الكمونية، وفما شكون يحط فيهم الكلاوي، كل حد كيفاش يحب. خليتها كي طابت وزدتها قرين فلفل، وفي الاخر بالكل مع الفلفل اخر مرحلة نزيد الكمون. وتوا رشتك البصل عاد نتاع الجماعة الصنافه نتاع الجماعة ال pro، ونزيد معاها رشه المعدنوس تزين هكا وتدخل الوان للصحن وزيد صحية.